الزلزلة هي من رب العالمين جل اسمه، وهيك قضاء وقدر يعني. والله الجزائر ما بننسى لها هالفضل، وسجل يا تاريخ على هاي البلاد. هاي البلاد فضلت علينا وطمرتنا بفضله، عاونت اللاجئين، عاونت العالم، عاونت كل شيء بسوريا، كل شيء سوري هون بالجزائر عاونته. والله وشفنا اول طيارة طلعت من الجزائر على سوريا فرحنا من قلبنا، والله فرحنا من قلبنا. حتى اول رئيس الله يديمه والله يعزه عمي تبون، هو اللي حكى، هو بعد الطيران، هو يفك الحصار عن سوريا. يعني عم ينقذوا اخواتي بسوريا، اهلي، احبابي، بلدي عم ينقذوها، لك بدمي بفديهم. شو بدي اقول لك اكثر من هيك يعني على الحماية المدنية؟ وتحيا عمي تبون، والله ما بننسى له هالفضل. الجزائر من يوم يومها مفضي على الفلسطينيين، مفضي على السوريين، مفضي على العالم كله، وداعمه كل شيء مظلوم، تدعم كل شيء مظلوم الجزائر. وتحيا الجزائر، وتحيا شعبها، وتحيا جيشها، وتحيا قائدها. شيء.